من خلقه صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، عباد الله، فاتقوا الله تعالى حق التقوى واستمسكوا بالإسلام بالعروة الوثقى، ولا تؤثروا الدنيا على الأخرى، فالآخرة خير وأبقى. عباد الله، إن الله تعالى هو خالق الخلق سبحانه وتعالى والإنسان، وخالق صحته وعافيته، وقد وهبنا الله تعالى هذه الأجساد والأرواح وجعلها أمانة في أيدينا، وأمرنا أن نحافظ عليها، ونهانا أن نلقي بها إلى التهلكة. قال تعالى: وأنفقوا في سبيل الله ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة وأحسنوا إن الله يحب المحسنين. وقال تعالى: ولا تقتلوا أنفسكم إن الله كان بكم رحيما. ومع إيمان المؤمن بالقضاء والقدر، وأن ما شاء الله كان وما لم يشاء لم يكن، إلا أن ذلك لا يعني ترك الأخذ بأسباب السلامة والعافية واجتناب أسباب المرض والهلكة، جمعا بين قوله تعالى: إنا كل شيء خلقناه بقدر، ويبين قوله وبين قوله صلى الله عليه وسلم: فر من المجذوب فرارك من الأسد. رواه البخاري. وكان النبي صلى الله عليه وسلم سيد المتوكلين على الله، ومع ذلك فتوكله على الله لم يمنعه أن يقول للمجذوب: ارجع فقد بايعناك. رواه مسلم. والتوكل على الله تعالى يعني تعلق القلب بالله تعالى وحده، وتفويض الأمور إليه واليقين بأن كل شيء بيده سبحانه وتعالى، ولا يعني ترك الأخذ بالأسباب. ومما يوضح هذا المعنى قوله صلى الله عليه وسلم: لو أنكم كنتم توكلون على الله حق توكله لرزقكم كما يرزق الطير تغدو خماصا وتروح بطانا. رواه الترمذي. قال: حسن صحيح. وأعلمنا النبي صلى الله عليه وسلم أن الله يرزق الطير بطيرانها وسعيها في طلب الرزق، والله هو الرازق، والسعي هو السبب في تحصيل الرزق. ومثل رزق الصحة والمرض فلكل منهما أسباب. عباد الله، إننا نذكر أنفسنا بهذه الحقائق بالتأكيد على الأخذ بالإجراءات الاحترازية من مبادئ كورونا. فها أنتم تسمعون أخبار عودة الانتشار القوية في بعض الدول والبلاد، فعلينا الأخذ بأسباب السلامة منه بجد وحزم، كالتباعد الاجتماعي في المساجد ومقال العمل وعند التزاور، واستعمال الكمامات والمعقمات، وتغطية الفم عند العطاس والسعال، وغير ذلك من الإجراءات التي أعلنتها الجهات المختصة عن مثل ذلك. عباد الله، إن التعب في الأخذ بأسباب السلام خير من راحة التساؤل والإهمال التي قد يعقبها المرض أو الموت أو العودة إلى الحضر الكلي أو الجزئي. أسأل الله للجميع السلامة والعافية. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم، واستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، عباد الله، فاتقوا الله تعالى، فمن اتقى الله غفر الله ذنبه ويسر أمره وأعظم له أجره. عباد الله، منذ أن حل هذا الوباء فدولتكم وفقها الله تبذل الغالي والنفيس في سبيل وقايتنا من انتشاره، وتأخذ بالتدابير على أن تعين على الإحسان، وضربت في هذا السبيل أروع الأمثلة ما
بالسيطرة على هذا الوباء بالالتزام التام بما تأمر به وطاعة ولي الأمر من طاعة الله ورسوله. عباد الله، صلوا وسلموا على خير من أمركم ربكم بالصلاة عليه. قال عز وجل: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وارض اللهم عن خلفائه الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وسائر الصحابة أجمعين، وأنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارفع عنا هذا الوباء فإنه لا يدفع أحد سواك. اللهم آمنا في دورنا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، اذكروا الله عظيم جليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر وأعظم